مرحبا جميعا، معكم محمد من مو شيلف كنترول. واليوم ححدثكم عن أفضل 10 ألعاب طاولة أصدرت في عام 2019 بالنسبة لإلي. أول سؤال ممكن الواحد يسأله إنه نحن اليوم هيدا الفيديو عم بيطلع ب جولاي 2020، فليش الفيديو متأخر؟ في ألعاب كتير بتصدر بالسنة، يعني يمكن 2000 3000 أو 4000 لعبة بالعالم تصدر كل عام، والواحد في طبيعة الحال ما حيقدر يلعبهم جميعا، ولكن بيحاول يلعب قدر الإمكان الألعاب اللي هو ممكن يشوفها جميلة لإله أو بتستهويه. فبالتالي ليلعب هالكم من الألعاب الواحد بتاخد معه شوية وقت. طبعا يكون لعبها بتكرار ومش بس شاف القوانين أو لعبها مرة واحدة. اللعبة رقم 10 بالقائمة هي لعبة بايبلاين من المصمم راين كورتني. هيدا كان أول تصميم له، والشركة الناشرة هي كابستون جيمز. اللعبة من لاعبين لأربعة، وطبعا أنا ما حخوض بشرح قوانين أو تفاصيل يعني كتير عن اللعبة. رح أدخل على طول بليش عجبتني اللعبة. ليش عجبتني لعبة بايبلاين؟ عجبتني لعدة أسباب. أول سبب إن worker placement، يعني بيكون أنت عندك عمال وبتضعهم على اللوح الأساسي أو اللوح عندك، ولكن ما فيها إغلاق للأماكن، يعني كذا لاعب ممكن يروح لنفس المكان. فهي لعبة action selection أو اختيار الأكشن اللي أنت بدك تعملها أكثر من إنه worker placement، بس تحدد بالworker اللي عم تستعمله. هيدي أول شغلة. تاني شغلة اللي عجبني فيها إنه فكرة اللعبة جميلة جدا. يعني أول شيء الفكرة هي تكرير النفط، والشركة اختاروا إنه يكون في 3 أنواع نفط ممثلة بثلاث ألوان مختلفة، وكل نوع نفط طبعا بيحتاج ألوان أنابيب معينة بتناسب أو متناسقة مع لون النفط نفسه كي تكرر. وطبعا كل ما تكرر النفط بطريقة أعلى كل ما بعته بمبلغ أعلى، وطبعا آخر شيء اللي عنده فلوس أكتر هو اللي بيكسب. اللي عجبني أيضا باللعبة هي إنها لعبة بلعبتين. في موضوع الأكشن سيلكشن اللي تكلمنا فيه، وفي موضوع بناء شبكة هالأنابيب عشان تكرار النفط. فهي بتحتاج تفكير يعني جدا صراحة عميق، وهي من أهم الأشياء يلي بتحتاجها لتكسب. فهي هي الأسباب يلي خلتني أعجب ببايبلاين. اللعبة رقم 9 على القائمة هي لعبة Paladins of the West Kingdom من المصمم الشهير والمحبوب شام فيليبس، يلي هو عامل سلسلة النورث سي يلي فيها Raiders of the North Sea. وحاليا البالادينز هي جزء من الويست كينجدم، وطبعا عنده ايست وساوث حينتجهم بالسنين القادمه. شو اللي عجبني ببالادينز؟ بالادينز طبعا لعبه وركر بليسمنت، تضع عمال عندك على اللوح او على اللوح المشترك الاساسي كمان للعبه. ولكن اللي بيعجبني ببالادينز، وهيدا شيء بيعجبني بكتير العاب، انه ما في عدد معين من الادوار محدد على اللاعبين. يعني انت اذا قدرت بذكائك وتخطيطك بناء محرك اللعبة عندك لتصير حركاتك إلها فعالية أعلى، ومثل ما حكينا تعطي حالك أدوار أكثر لتعمل اللي بتحتاجه لتوصل لنقاط أكثر. فهيدي Paladins of the West Kingdom رقم 9. اللعبة رقم 8 أول لعبة كوب أو لعبة تعاونية على القائمة، واللعبة هي The Crew. أولاً منهني الفريق اللي خلف The Crew على الفوز بأفضل لعبة بالعالم لعام 2019 للمحترفين حسب يعني الجوائز الألمانية المعروفة. فمبروك أكيد. لعبة The Crew هي يعني نحن بالعالم العربي يعني معروف عنا الألعاب اللي هي التريك تيكينج، اللي هي ورق اللعب، زي الترنيب، زي 400 ليخة إلى آخره. فهي اللعبة مش أبداً بعيدة عن هالألعاب، واللي يلعبوها من عنا من العالم العربي حيلاقوها جيدة. أنا بعتقد شغلة أساسية إنه عندك 50 مهمة لازم تحققها، وكل وحدة لها الأشياء الخاصة فيها.
الحلو فيها انه اول شيء المهمه بتاخد يمكن 5 دقائق او 10 دقائق، فعامل السرعه انا جدا عجبني. تاني شيء مش لازم تلعب كل المهمات مع جميع الناس، يعني ممكن شخصين يلعبوا مهمه، بعدين شخص انشغل لربع ساعه يمشي ويلعبوا مهمه اخرى بيرجع بيجي. فبسبب عامل الوقت السريع وانه اللعبه بتنلعب من 2 ل 5 اشخاص، هيدا شيء يعني بصب بصالح اللعبه بالنسبه لي. فهيدي كانت The Crew، لعبه رقم 8. لعبه رقم 7 كمان لعبه جدا محبوبه، وهيدا ثالث اصدار او ثالث نوع يحمل نفس اسم اللعبه، وهي لعبه أزول سمر بافيليون. هلا اذا انسألت حقلكم انا بحب الثلاث العاب لأزول اللي اصدرت يعني بهالثلاث سنين اللي مرت، ولكن لعبة سمر بافيليون خصيصا هي المفضلة عندي من الثلاثة، ولقلكم ليش. في سبب اساسي واحد، هو تنوع البونسز يلي بتحصل لك انت كلاعب لما تعمل اشكال معينة على لوحك، وهيدي منا موجودة ابدا بالالعاب الاصدارين اللي قبلها. فبتحسهم يعني جدا ناشفين من هالناحية، واي غلطة ممكن تكلفك كتير. فانا عشان هيك حبيت سمر بافيليون اكثر، لانها فيها هدول البونسز واللي بيعطوك مكافأة على التخطيط الجيد بعكس السابقين. فأزول سمر بافيليون رقم 7. لعبة رقم 6 هي لعبة يعني بالغنى عن التعريف، لعبة وينجسبان. لعبة وينجسبان من تصميم إليزابيث هارغريف، اللعبة من لاعب ل5 لاعبين، والناشر هو ستون ماير جيمز. في لعبة وينجسبان انت عم تستقطب الطيور لعندك من خلال اطعامهم طعامهم المفضل واسكانهم بالاماكن اللي هن بيفضلوا يسكنوا فيها. طبعا اللعبة اول شيء بدنا نتكلم يمكن عن الجماليات اللي فيها. كل طير غير متكرر، فكل طير له رسمته له معلوماته، فهيدا صراحة جهد جبار من الفنانين اللي وراه، وجهد جبار كمان من المصمم او حتى شركة الانتاج لعملوا هيدا البحث بهانواع الطيور. فهدول كلهم طيور حقيقية. اول اصدار للعبة ركز على طيور امريكا الشمالية، وطلع لها كمان اضافة اللعبة وهن الطيور الاوروبية. والجميل بوينجسبان إنها لعبة سهلة التعلم، فينا نعلمها لأي حدا، ولعبة جميلة يعني كمان تجذب النظر. الناس حييجوا يكونوا يعني عندهم فضول يشوفوا أنت شو عم تلعب بسبب هالجماليات، وبسبب إنه منا صعب اللعبة أبدا. لعبة وينجسبان حاليا رقم 20 بالعالم على موقع BGG، وربحت جوائز عديدة. فصراحة لعبة جميلة ممتازة، وأحد الألعاب اللي بلعبها بشكل مستمر. هيدي كانت رقم 6 لعبة وينجسبان. وصلنا لأفضل 5 ألعاب بالنسبة لي، وخلينا نبدأ. لعبة رقم 5 هي لعبة Cartographers. لعبة Cartographers لعبة صغيرة، صندوقها جدا صغير، وهذا شيء أنا يعني يمكن من الأشياء اللي بحبذها بالألعاب، لأنه مثل ما شايفين الألعاب بياخدوا صراحة مساحة كبيرة. لعبة Cartographers الحلو فيها إنها من النوع يلي فيك تلعب مع عدد كبير من الأشخاص، ومنك محدود ب4 أو 5 لاعبين. هيدي أول نقطة. تاني نقطة اللعبة سريعة كمان. وثالث نقطة إنه فيها عامل رسم، فأنت بدك ترسم أشكال معينة على الورقة الموجودة عندك حسب بطاقات معينة بتطلع كل موسم. هي اللعبة بتنلعب على مواسم: الصيف، الخريف، الشتاء والربيع. والجميل باللعبة أيضاً إنه فيها عامل المغامرة، يعني بالكروت اللي بتطلع هي إنه بيكونوا مسكرين، وكل شوي بتفتح كرت، في وحوش ممكن تطلع وتخرب خططك على اللوح الخاص فيك أو الورقة الخاصة فيك. فبالتالي دايماً فيها الترقب، هل حيطلع الوحش هل ما حيطلع، وإذا ما طلع بينضاف وحوش أخرى للكروت عشان الموسم الجاي.
فبصير في فرضيه اكبر انه يطلعوا الوحوش بالموسم اللي بعده. فلعبه كارتوغرافرز ممتازه جميله جدا، وهي رقم 5. لعبه رقم 4 هي اول لعبه ليجاسي بلعبها انا بحياتي، وهي لعبه ايونز اند ليجاسي. لعبة ايونز اند يعني معروفة بعتقد كمان بالغنى من التعريف، في لها اصدارات عديدة، بس هيدي بالتحديد كانت اصدار 2019 وهي اصدار الليجاسي. هي من 1 ل 4 لاعبين، انا اللي لعبتها مع 3 لاعبين، ولعبنا حوالي 7 أو 8 لعب لخلصنا اللعبة. شو فكرة ايونز اند ليجاسي وشو بيميزها عن غيرها من الدك بيلدرز او العاب بناء الكروت اللي عندك؟ لعبة ايونز اند الجميل فيها انه لما تستحوذ على بطاقات او تستعمل بطاقات بينزلوا بترتيب معين وما بترجع بتخلطهم وبيطلع لك كروت بترتيب انت ما بتعرفه. فانت مسيطر على الكروت اللي بتروح عندك بالديسكارد بايل او بمجموعة الكروت اللي مستخدمة واللي اشتريتها كمان. فبالتالي بتقدر تخطط على المدى الطويل كيف حتقدر تسيطر على اللعبة. هلا اكيد ما فيك تسيطر 100% لانه، وهيدي اشياء اللي كتير انا حبيتها بلعبة ايونز اند ليجاسي، كيف دور اللاعبين بيكون بيعتمد على بطاقات. فالبطاقات فيها مثلا اللاعب الازرق الاحمر الى اخره، وفيها كمان اللي هو النمسيس، الوحش اللي نحن عم نحاول نغلبه. فمن غير المعروف مين حيكون دوره قبل مين، فممكن احيانا النمسيس يروح مرتين ورا بعض ويدمر لنا جميع خططنا، او نكون نحن قبله ونقدر نخرب له خططه له. هلا هيدي ممكن تكون يعني في بعض الاحيان مزعجة جدا وبتعتمد على الحظ، بس انا ما زعجتني صراحة ولقيتها يعني شيء محمس باللعبة. وشيء اخر يعني عجبني بايونز اند هو الفانتازيا الموجود فيها، فهي وحوش يعني غير موجودة بعالمنا العادي، وفيها رسومات على الكروت جدا جميلة. فهيدي كانت رقم 4 ايونز اند ليجاسي. لعبة رقم 3 لعبة عن المي، ومين ما بحب المي. اللعبة هي لعبة باراج. لعبة باراج يعني مثل ما قلت لكم انا بيجذبني الثيم او الافكار الجديدة بالالعاب. لعبة باراج هي لعبة بناء سدود والسيطرة على نزول المياه من الجبال للوديان لإنتاج الكهرباء أو الطاقة. فكرتها حلوة صح؟ مصممة سيمون لوسياني مع مصمم تاني اسمه توماسو باتيستا. اللعبة من 1 ل 4 أشخاص. هلا بعتقد سيمون هو مهندس يعني إذا ماني غلطان. والجميل باللعبة هلا فتنا بالألعاب، يعني معظم الألعاب اللي ذكرتها ما فيها عامل التصادم الكبير بين اللاعبين. لعبة باراج كلها عن التصادم وكلها عن محاولة انك تخطط مش بس لنفسك، بس تخطط حوالين او محاولة الاستفادة من شو عم بيعملوا اللاعبين الاخرين. يعني على سبيل المثال ممكن لعبت لعبة وحدة منهم كنت مجمع عدد مي كويس عشان انتج طاقة، وفجأة في لاعب تاني اخذهم مني لانه حول مجرى المياه لعنده وهو اخذ المي. فبالتالي لعبة منا للناس اللي ما بيحبوا المصادمة أو تفاعل عالي جدا بين اللعيبة، ولكن أنا عجبتني. وفيها كمان شغلتين أنا جدا عجبوني وما شفتهم بألعاب تانية. أول شغلة هي كيف أنت بتستخدم المواد اللي عندك. هلا في يعني بتعرف في كتير ألعاب بيجيك مواد وبتصرفها وبتروح من عندك خلص ما بطلت موجودة. لا، ولكن ببراج المواد اللي عندك تستخدم بس في فترة تهدئة، لأنه هيدي بتعتبر مكاين جدا بتحتاج طاقة وبتحتاج وقت لترجع تقدر تستخدمها مرة تانية. فاستعملوا هيدي الشيء بشكل جدا ذكي وعجبني، انه المواد اللي استخدمتها
حترجع لك ولكن بعد فترة، ففي هيدا العامل الزمني كمان عجبني فيها. اللعبة رقم 2 على القائمة هي لعبة عن الخيميائيين، الألكيمي. اللعبة اسمها تريسميجيستس من تصميم دانيال تاسيني، لعبة من لاعب ل4 وأصدرتها شركة بورد اند دايس. الفكرة من تريسميجيستس جدا سهلة، في مجموعة 6 مجموعات نرد، خذ واحد منهم واستعمله، هيدي هي. ولكن خلفيات الاختيار وتبعيات الاختيار إلى أبعاد جدا عالية. أول شيء الوجه تاعول النرد إيش هو، تاني شيء لون النرد بيأثر كذلك، وثالث عامل هو عدد النرد بالمجموعة اللي أخذت منها اختيارك. فهدول كلهم عوامل مهمة. وطبعا أنت على اللوح اللي عندك عم بتحسن من هالمواد وعم تنتج منهم يا شيء يعني زي تكرير او صنع مواد جديده من المواد اللي عندك باستخدام خاصيات هيدا النرد اللي انت اخترته. ليش عجبتني لعبه تريسميجيستس؟ اول عامل لانه مساحه الاختيارات اللي عندك لما تاخذ النرد جدا بسيطه، بدك تاخذ نرد، هيدا هي. تاني عامل عجبني بتريسميجيستس هي عامل التفكير والتخطيط يلي بيدخل فيها. اي لون انا بحتاج، اي نوع من النرد او اي وجه من النرد انا بحتاج، شو القوه تاعت النرد اللي انا بحتاجها، لانه هيدي بتعتمد عن المجموعه اللي اخذت منها النرد. فجدا فيها قرارات مهمه، وفيها كمان شيء جدا جميل بحبه بالالعاب اللي هو القدره على الفولو، او واحد يتبع اللاعبين الاخرين. هلا هون اللعبه انا بحسها يمكن فيها ضعف شوي اذا عم تلعبها لاعبين، لانه بتقل جدا الاختيارات الاتباع، بس منا مشكله كبيره يعني، عشان هيك اللعبه رقم 2 عندي. فهيدي كانت لعبه تريسميجيستس. طبعا بتبلش بحرف التي لانه المصمم دانيال تاسيني مثل اسم عائلته، وبعتقد بحب هو يسميهم هيك يعني عنا، هو نفس مصمم زولكن، تيوتيواكان. وهيدي كانت تريسميجيستس لعبة رقم 2. وصلنا للعبة رقم 1 في عام 2019 بالنسبة لي طبعا، وهي لعبة باكس بامير الإصدار الثاني. هلا مثل ما شايفينها موجودة جنبي، وصراحة هي بالنسبة لي لعبة جميلة جدا، وأحد يعني يمكن أهم الألعاب اللي أصدرت بالفترة السابقة، ومش بس لعام 2019. شو هي باكس بامير؟ باكس بامير أنت بتاخد دور قبائل أفغانية بعد انهيار الإمبراطورية الدوراني في منطقة ما هي اليوم أفغانستان. اللاعبين بيمثلوا قبائل أفغانية عم بيتحاربوا للوصول للسلطة بأفغانستان. اللعبة صراحة هي رواية تاريخية سياسية بامتياز، ومصممة طبعاً من كول وورلي يلي هو يعني معروف بألعابه اللي هي منا غير تقليدية. وهيدي أول نقطة. تاني نقطة إذا لاحظتوا اللعبة هي بتبدأ بباكس. شو هي لعبة الباكس؟ هلأ الباكس هن ألعاب مصممين أصلاً من فيل أكلند، وكول وورلي كمان اتبع نفس النظام بهاي اللعبة. لعبة الباكس فيها عوامل مماثلة لبعضها. أول عامل هو إنه الألعاب بيعتمدوا على سوق من البطاقات يلي أنت بتشتريهن، وكل ما كانت البطاقة لجهة اليمين بدك تدفع ليرة أو دينار أو اللي هو عشان تشتري البطاقة. فهيدا عامل معروف بألعاب الباكس. تاني شيء أنت عم تبني مثل تحالفات من هالكروت، وعم تعمل ائتلاف مع بعض القوى العظمى أو القوى الأفغانية الأخرى. القوى العظمى الممثلة هي بريطانيا وروسيا، يعني بوقتها كانوا قوى عظمى بالقرن ال19. هيدي الحقبة يلي اللعبة موجودة فيها. والجميل باللعبة بالنسبة لي صراحة هو إنه قدرتك على التصدر باللعبة والفوز صراحة بتعتمد بشكل كبير على قراءة
شو الموجود بالخريطة، قراءة شو عم بيعملوا اللاعبين اللي حواليك، والقدرة عليك انه تغتنم الفرصة وتاخد نقاط مع كل التغيرات اللي عم بتصير. هاي اللعبة مستحيل الواحد يقدر يربح إذا جالس بزاويته لحاله ومنه كتير مسيطر أو على دراية باللي عم بيصير حوالينه من اللاعبين وعلى الخريطة. وانت كلاعب عليك تقييم بشكل مستمر شو هي الائتلافات الأقوى وشو هو الائتلاف يلي حيسجل لك نقاط وقت تسجيل النقاط. وهيدي الفكرة الأخرى يلي جدا بتعجبني بلعبة باكس بامير. بلعبة باكس بامير أنت ما بتسجل نقاط إلا في حال أحد اللاعبين اختار الكرت يلي بيسجل نقاط. هي فكرة غريبة شوي ويمكن ما معودين عليها، ولكن في كروت اسمها دوميننس تشيك، يعني تفقد مين الأقوى. وبهيدا الكرت عادة أنت بدك تاخد خطوات، يا أنت تاخد الكرت لأنه أنت عارف أنت حتسجل النقاط، أو بتغير تحالفاتك وبتدخل بائتلاف أنت عارف حيسجل نقاط لما هالكرت يشترى من قبل اللاعبين. وهيدا شيء جدا أنا بيعجبني باكس بامير صراحة، اللي هي التفاعل ما بين اللاعبين، إنه لازم تضلك على دراية شو عم بيصير حواليك، وطريقة إنه لما تلعب بالكروت مش كل الكروت حتستعمل باللعبة، فأنت ما بتعرف شو الكروت الجاي. يعني في بعتقد 30 أو 40% من الكروت بتضلها بالصندوق، بترجع بتستعملهم بعدين يعني باللعبة اللي بعدها. لعبة باكس بامير طبعا الانتاج للعبة ممتاز، جميل جدا، القطع جميلة، الكروت، الفن اللي عليها، الرسومات رائعة جدا. لعبة يعني بعتقد تستحق تكون أحسن لعبة ب 2019 بالنسبة لي، هي لعبة باكس بامير. وشكرا جميعا على حسن الإصغاء، كانت ممتعة بالنسبة لي، إن شاء الله تكون كانت ممتعة لكم. وأي نقاط نقاش رجاء كتبتها تحت، وأكيد دعمونا باللايك والسبسكرايب، وبشوفكن بفيديو مستقبلي إن شاء الله. شكرا.